يلا تكلمي يا سلمى. الاسم ديالي هو سلمى البيطر، العمر ديالي 16 عام. وكنقرا في المؤسسة ديال مولاي رشيد. في البداية انا عندي واحد الاستاذ ديال ال maths، نقول سميه؟ قولي سميه ماشي مشكل. سميتو الاستاذ الشبلي. في البداية كنت نبدا مع التعامل انه ما كيشرحش ليا الدرس مزيان في القسم، ما كيشرحش الدرس. كتقراي عنده هذا؟ كنقرا عنده. ما كيشرحش الدرس مزيان في القسم، كنبقى نطرح اسئلة، سيد شنو هذه، سيد شنو هذه، ما فهمتهاش. كيبقى يجي يعاود لي الدرس واحد النهار ويقول لي اش غدير، خلي لي نمرتك باش نبقى نشرح لك الدرس ديما في التليفون. يشرح لك الدرس في التليفون؟ هو داير غير سباب اللي كنتي بوحدك من دون التلاميذ، ياخذ نمرتك ويشرح لك الدرس في التليفون. هو داير غير سبه، اي دريه بانت لي كيشد من عند النمرة ديال التليفون باش تسبه. مزيان. عطيتو النمرة ديال التليفون بحال اي دريه، راه الاستاذ ديالك راه غتحترمو على اساس شحال من حاجة. عطيتو النمرة بديت كنهضر معاه، ما عمرو ما جبد ليا شي درس. كيهضر معاك في التليفون؟ كيصوني ليا. هادشي كان في راس داركم بلا الاستاذ كيهضر معاك في التليفون؟ في راس ماما. بدا جوج خطرات اللي هضرت معاك، ما كيدخلش كاع في اطار الدرس صافي، ولا كيعيق بزاف. فاش كيهضر معاك؟ كيهضر معاك شي مواضيع خارج الدراسة؟ كيقول السلام لاباس كي دايرة بخير صافي، هادشي كيقول ليا. وبدا كيعيق بزاف، كيصوني ليا مع 1:30 الليل، مع الصباح، مع العشية، وسط القسم، اي حاجة. شحال هاد المدة هادي؟ شحال هادشي؟ ملي بدات الدراسة. مني باسي؟ بحال هكا ديما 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 نفس المشكل وصافي. انا مليت، وانا شحال مرة كندوز ليه شحال من دري باش يهضر معاه باش زعما يقول لي اقتنع. صافي كيصيفط لي les SMS في ال portable. ما قلتيهاش لباباك؟ لا. كيصيفط لي les SMS في ال portable، باقيين عندي دابا نيش. مزيان. باقيين عندي. بقات بحال هكاك حلقة. استاذ هو ديما كيعاملني على اساس انني بنته. وفي القسم قدام التلاميذ كيتعامل معاك عادي؟ عادي، بنتي بنتي بنتي. غير هو واحد الاهتمام زائد على التلاميذ من دون التلاميذ الاخرين. بحال هكا. نهار الجمعة بالضبط مع 9:30 خرجت من دارنا غادا. هاد الجمعة هادي اللي فاتت؟ هاد الجمعة اللي فاتت. 30 ياك؟ 30. 30. 30. هابطة بحال هكا مع الهبطه ديال السكة حدا العلامة ديال القيف بالضبط، هو هابط من السكة هو يوقف هو يكلاكسوني عليا. شفت فيه بحال هكا، قلت ليه السلام استاذ وانا نزيد. ويقول لي يا سلمى فين غادا؟ قلت ليه غادا lycée. ويقول لي انا وصلت. قلت ليه بلا ما محنك راه باقا بغيت نطرق واحد الدريه. ويقول لي انا مشى الحال راه غنوصلك. قال لي راه نقدر توصل تماك ونجري عليك. بقيت كداخله عده. ويقول لي مشيت بحال هكا، ركبت معاه. هذاك الصباح قاري عنده النيت هو. ركبت اللور، مشيت بحال هكا، مشيت معاه وصل حدا ال lycée وهو يزيد في السرعة، فات ال lycée. قلت ليه فين غادي؟ قال لي راه نسيت خصني نمشي نجيب واحد الصخرة. قلت له حطنا حدا ال lycée وسير جيب ديك الصخرة اللي بغيت تجيبها. ويقول لي احنا نجيبوها ما خفتي راه استاذ كذا، حنا نرجعوا دابا. مشى فات الروضة ديال الرحمة، ما عرفتش من الطريق على حسب ما قالوا البوليس، طريق الفقيه بن صالح، طريق خاوية. وقف الطوموبيل، هبط من بلاصتو، رجع اللور حدايا ويسورت الطوموبيل. بدا كيتلاح عليا وكنضرب انا وياه وسط الطوموبيل، كنضرب انا وياه، كنضرب انا وياه، وانا نخشي صبعي قصتو لعيني. هو يتعمى. ترمى عليك، تهجم عليك. وانا نخشي صبعي وسط عيني وهو يتعمى. وعداك حليت الطوموبيل، هزيت cartable وانا نهرب. هربت فاش جيت حدا ال lycée. جيتي على رجليك من هذيك الطريق لحدا ال lycée؟ حقاش ماشي بعد بزاف شي طريق اللي حدا الروضة. حدا الروضة. جيت بحال هكا بحالاتي وجيت وصلت للقم ديال ال lycée، نيت من ديك الطلعة ديال درب لاحونه وصلت للقم ديال ال lycée ووقف عليا الطوموبيل. طلعي لا ما بغيتش، كنغوت كنعاير فيه ما بغيتش. هو يوقف، هو هبط ويجرني من شعري ويركبني. جرك من شعرك؟ جرك من شعرك؟ دخلني للبلاصه فين تيحطوا الاساتذة الطوموبيلات، ال parking ديال الاساتذة وسط ال lycée. ويقول لي انا نخسر عليك جوج كلمات، تقول لي شي حاجة نخسر لك المستقبل الدراسي ديالك كامل، غنضيعو لك. يعني باغيك تسكتي وما تقوليش هذاك الشيء اللي طرا لك. انا نهار الجمعة حقيقة بقيت خايفة، ما قلتها لا لوالديا لا لحتى حد، بقيت خايفة النهار كامل. ما قلتيها لا لصحاباتك لا؟ لا لحتى حد. ودخلتي قريتي عنده داك الصباح؟ لا ما دخلتش. ما دخلتيش؟ ما دخلتش. هذاك الغد لي وانا قلتها لواحد صاحبتي، عاداك مشاو معايا الدراري ديال ال lycée، داكشي دخلت عند المدير عاودت لي. هو مع الشوفه شافني دخلت عند المدير، جا تيجري عند المدير سولو قال لي اش كدير عندك هادي هنايا؟ ويقول لي راه بغات واحد الورقة. انا فاش شفتو خرجت هربت، بقيت تنبكي حتى تمشى. عاداك عاودت للمدير القصة بالتفاصيل. هذا السي ابراهيم، المدير السي ابراهيم. عاودت لي القصة بالتفاصيل، عيطت للسي الناظر، اتصلوا بجمعية الاباء الرئيس السي ابو الخير، اتصلوا به وقالوا لي غنتاخذوا الاجراءات اللازمة. بقات بحال هكا الدولات القضية. جا ابو الخير قالها لبابا نهار السبت، ونهار السبت في العشية كانت عندنا ندوه تما. مشيت وانا نتلاقى بخوه، تلاقيت بخوه الكبير، خو الاستاذ. اشنو كيدير؟ جا هو استاذ في مولاي تا هو اسماعيل. استاذ في مولاي اسماعيل. وجا مولاي رشيد. جا على حساب ديك الندوه. بدينا بحال هكا، جا وتلاقيت معاه ويطلب من ابو الخير، قال لي سير جيبي ديك التلميذة نهضر معاها. داني انا باش نهضر معاه ويقول لي غادي نقول لك واحد الحاجه. قلت ليه نعم استاذ قول. ويقول لي تخلي الموضوع بيننا. قال لي عرفتيني شكون انا؟ قلت ليه ما عرفتكش. قال لي انا راه خو الاستاذ الكبير. قال لي اش غديري؟ غتخلي الموضوع بين قوسين، ما وصل لا البوليس لا النيابه، وحنا غادي نعوضوك على كلشي. علاش غيعوض؟ ما عرفتش انا شناوي في عقلو بغى يعوضني، انا ما بغيتش تعوض من عنده. هذا خوه، هذا الاستاذ. خوه اللي كيقرا في مولاي اسماعيل. خوه الكبير. صافي نهار الاثنين عادك داروا الدراري مظاهره، حقاش ما اتخذت لا اجراءات لا والو. اليوم دار. اليوم شفنا اضراب الصباح داروا والعشيه. مظاهره وناوي نبقى مستمرة حتى تيمشي، حقاش الاستاذ جي يقري عادي بحال ما طاري والو. هادشي راه ما يمكنش. دابا انت شنو كطلبي؟ شنو؟ انا كنطلب يتم التوقيف ديال داك الاستاذ ويدخل الحبس. انت باغا تتابعي قضائيا؟ باغا نتابعو قضائيا. هادشي سبب لك احراج في وسط الناس، سبب لك احراج في وسط لا. العائله. بالعكس، انا كنفتخر براسي حقاش ماشي دايرة شي حاجة علاش نخاف. انا عندي افتخار براسي حقاش ما خبيتش بحال، حقاش راه déjà عندو السوابق. Déjà عندو سوابق، ملف عامر، شحال من دري طرا نفس المشكل وتتخبي. يعني تتخبي. كنتي السبب اللي غيجعل هذا الاستاذ يتفضح. اه، انا خصني نكون السبب باش هاد الاستاذ ما يبقاش. شحال من وحده انت بحال علاش هادي. سمعنا انه عنده سوابق بزاف؟ عنده سوابق déjà بزاف بزاف، خاص بعدا المدير يعطيكم السوابق درتي ديالو. الشكاية ديالك عند البوليس ولا عند وكيل الملك؟ درت عند وكيل الملك، ومن تماك عيط لل commissaire، جاب ال commissaire داك الشكاية وعيطوا لنا حنايا، مشينا جمعنا. انت تصنتوا لك البوليس، عمرتي المحضر ديالك تصنتوا عند ليا. البوليس؟ واخا شافوا الميساجات وداك الشيء، ما عرفتش، قالت ما كايناش الادلة الكافيه. ما عرفتش الادلة بغاني نعطيك. المهم les messages محتفظة بهم عندك؟ عندي les messages، نصورهم ونصيفطهم لك. اه bon، صافي. دابا اللي كنتي كطالبي القصاص من هذا السيد، كطالبي ان القضاء ياخذ المجرى ديالو الطبيعي. اجتمعنا مع السيد تاع النيابه. النائب الاقليمي ديال النائب التربيه، ديال الإقليمي. التربية. كنت زعما كنتوقع منه شي حاجة اكثر من هكا. قال لك انا ما نقدرش نعوضكم، راه كاين عندنا نقص في الاساتذه، الاستاذ غادي يبقى يقري. كنت زعما كنتوقع منه شي حاجة اكثر من هكاك. مسألة يقرر ولا ما يقررش، هادشي ما كيهمناش. اللي كيهمنا هو الفعل ديال التحرش. هاد السيد هذا استغل المنصب ديالو كأستاذ. على حساب هادشي اللي قلتي، ركبك معاه في الطوموبيل وداك البلاصة من غير المؤسسه، خرجك على المدينه، حاول انه يغتصبك ولا حاول انه يترامى عليك ولا هادشي اللي قلتي ياك؟ دافعتي على راسك، وهذا هادشي ما عنده علاقة بالتدريس ولا هذه مسائل كيعاقب عليها القانون. الا كان هاد السيد فعلا دار لك هاد الحوايج، خص القضاء ياخذ المجرى ديالو. شكرا سلمى.